انا مروحه بقى يا حبيبي، كفايه بقى وقاعده في الشارع وماشي في الشارع. انا تعبت بقى من المشوار اللي مشيته بعيد قوي. عايز تقعد مع اصحابك اقعد انت مع اصحابك، وانا هروح ارتاح في البيت شويه. ماشي يا حبيبتي، خلاص طالما انت شايفه كده يا حبيبتي، مع السلامه، روحي انت. سلامك يا حبيبي، بس متاخرش عليا وتقعد مع اصحابك وتيجي تاني. لا يا حبيبتي عيب عليكي، انا برضه بتاع الكلام ده ممكن انسى حبيبتي مراتي عمري كله؟ انا انسى العالم كله انت لا يا روح. برضه يا حبيبي، يا اخيرا وصلت البيت، وحشتني يا بيتي يا حبيبي. كنت واخده مشوار بعيد قوي قوي، اخيرا وصلت عشان ارتاح شويه. ياه، فكان مشوار بعيد قوي الواحد يرتاح منه بقى. لما اخش بقى اروق على نفسي، اعمل لي كام سندوتشين حلوين كده، كفته على رغيفين حواوشي كده، واظبط نفسي قبل ما يجي الراجل من بره اللي مش مهنين على لقمه خالص. اتنينينا بحظنا الهباب، كل ما بنيجي نعمل لقمة عدلة الراجل يجي يقعد لي عليها يا اخويا كلها، ولا كانت انا موجودة، مش مراعي خالص ان انا تعبانة وشقيانة في البيت. بعد الاكلة الجميلة دي اعمل لي كوبايتين عصير كده اضربهم في الخلاط قبل ما الراجل يجي. فما كانش هو يدلعني، ادلع نفسي. بلا بلا هم بقى، الواحد يقعد كده يمزمز كده لقمتين حلوين برواقة وبدماغ رايقة كده. ملحق أعملهم قبل ما يجي. ما حبيبتي سعادة تتبسط لما تلقاني جيت بدري، عشان أنا متأخرتش عليها زي ما قالتلي. معايا مراتي برضه مهما كان لها الحق عليا، وأنا أتأخر ليه يعني وأقعد مع أصحابي؟ هو ده حقيقي ولا كده؟ تبين جه جوزي فتح الباب ودخل باب الشقة، جاتنا لينا في حظنا الهباب. ملحقتش اعمل اللقمة الجميلة اللي كان نفسي بيها وبفكر فيها كده واعملها وامزمز فيها كده. جه الراجل قطع خلوتي. السلام عليكم يا حبيبتي، عاملة ايه؟ متأخرتش عليك اهو زي ما قلتيلي، وانا اقدر ارفضلك اي طلب يا جميل. الحمد لله على السلامة يا جوزي يا حبيبي، مالك اللي جبلي السلامة، نورت بيتك وشقتك. قلت بدل ما اقعد مع اصحابي على القهوة واقضيها قاعدة مع القهوة، راح اقضيها مع مراتي حبيبتي. مهما كان برضه مراتي حبيبتي لها الحق عليا، وما اقدرش ارفض لها طلب ولا ازعلها خالص، ده انا ازعل الدنيا كلها ولا ازعلك خالص يا جميل. تسلم وتعيش يا جوزي يا حبيبي، ربنا يخليك ليا. هو انا ليا حد غيرك في الدنيا دي كلها؟ انت اللي مهنيني ومدلعني وجايب لي كل طلباتي، مش مقصر معايا في حاجه خالص يا اخويا. بحسك في الدنيا برضه. اه يا بنت يا سعاد، ده من قلبك ولا من ورا قلبك الكلام ده؟ طبعا يا اخويا من قلبي، من ورا قلبي يعني. ده انت سيب الناس وسيب الناس كلها. تسلمي وتعيشي يا مراتي يا حبيبتي. بس انت يا اخويا مش شايف برضه اللي انت ما قعدتش مع اصحابك واتبسطت معاهم مهما كانوا اصحابك برضه؟ يعني انت يا حبيبتي ما كنتش هتزعلي لو اتأخرت شوية؟ بس مهما كان انت الأهم برضه، انت اللي في القلب ومستربعة. عيب عليك يا بنت، اقعد مع اصحابي ازاي واسيبك بقى؟ اخويا دي الناس ايه اللي هيحصل يعني؟ انت كان نفسك برضه تقعد مع اصحابك كده وتتكلم معاهم وتغير جو بقى، بدل ما انت قاعد في البيت على طول كده. لا لا، انت شكلك مش طبيعية يا سعاد، هو في ايه بالظبط؟ قولي مالك؟ انت كنت عايزاني اقعد ليه بره واتأخر، او تكون عملت اكلة من ورايا وانا معرفش؟ حتى من الاكل ده انا بشم ريحته اول ما اخش الشقة. انا يا اخويا اعمل اكلة من وراكي يقطعني ان شاء الله اطفحها قبل ما اعملها، وانا اقدر اعمل حاجة من غيرك؟ ده انت جوزي وكل حاجة ليا، ما اقدرش اكل لقمة من غيرك، وحتى اللقمة ما اقدرش ابلعها غير وانت موجود معايا. عيب عليك، عيب عليك يا راجل الكلام ده. تعرفني برضه انا تحت الكلام ده بحسب برضه يا سعاد. انا قلت كده برضه، ومراتي حبيبتي ما تقدرش تعمل لقمة غير وانا باكلها معاها برضه، لا تقدر تبلعها من غيري ولا تستطعمها من غيري. بس يا اختي الراجل الطفل بيسألني يقول لي عملت اكل يا اختي ولا ما عملتيش؟
ده انا كنت هخش اعمل ملحقتش. هو انت يا اخويا مخليني اتهنى على حاجة؟ ده انت يا اخويا مقصطني باول باول في لقمة اعملها. بتقولي حاجة يا سعادة ولا بتكلمي نفسك ولا في ايه بالظبط؟ لا يا اخويا مفيش حاجة، سلامتك. اكلم نفسي ليه؟ اتجننتي يا اخويا ولا اتجننتي يعني؟ بحسب برضه، انا قلت كده برضه سلامة مراتي ودماغ مراتي ومخها، ده مخها يوزن بلد.